بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، مع آيات من سورة النازعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: يسألونك عن الساعة أيان مرساها. المعنى أن المشركين يسألون سؤال استعباد، وسؤال يحمل العنت. يسألون عن يوم القيامة، متى يحصل هذا اليوم؟ فهم يستبعدون حصوله. قال تعالى: فيما أنت من ذكراها. النبي صلى الله عليه وسلم ليس عنده خبر من وقوعها، من وقت وقوعها. قال تعالى: إلى ربك منتهاها، أن وقوعها ومنتهى خبرها راجع إلى الله وحده دون سواه. إلى ربك منتهاها ليس عند أحد سوى الله، إنما أنت منذر من يخشى. الوظيفة التي وظف الله نبيه عليها هي الإنذار والتخويف ليستعد الناس لهذه اليوم. ليست وظيفته الإخبار عن وقوعها متى. قال تعالى: كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. كأن الناس إذا قامت الساعة لم يعيشوا في الدنيا بقدر آخر نهار أو ضحى نهار. الضحى من أول النهار إلى الظهر، والعشي من الظهر إلى غروب الشمس، والله أعلم. الآن نعيش مع آيات من سورة عبسة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: عبس وتولى. عبس قطب وجهه، وبانت منه علامات عدم الرضا. وتولى أعرض وصد عمن جاءه. أن جاءه الأعمى حصل ذلك بسبب مجيء الأعمى. وهذه الآيات نزلت في عبد الله بن أم مكتوم عندما جاء يسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن بعض المسائل، وكان عليه الصلاة والسلام مشغولا مع كبار المشركين، فلم يلتفت إلى عبد الله بن أم مكتوم، رجاء أن ينتظر حتى ينهي حديثه مع هؤلاء الكبار. ومع ذلك فإن الله عز وجل عاتبه، ولكن بلفظ الغائب، وهذا تلطف من الله عز وجل أن جاءه الأعمى. والرسول صلى الله عليه وسلم لم يلتفت إلى هذا الرجل الكفيف لكونه مشغولا كما أشرت، ولئلا ينتقده أيضا كبار المشركين بالتفاته إلى ذلك الرجل الأعمى. وكان المشركون يحتقرون المكفوفين والفقراء. قال تعالى: وما يدريك لعله يزكى. ما يعلمك أيها النبي أن هذا الأعمى ينتفع بما تعطيه من العلم، فيتطهر من الأخلاق السيئة ويتحلى بالأخلاق الفاضلة. قال تعالى: أو يذكر فتنفعه الذكرى. ربما أنه يتذكر بالموعظة ويستفيد من ذلك التذكير، فهو حريص مقبل على العلم وعلى الاستفادة. جاء بنفسه بالرغم من أنه مكفوف البصر، جاء طالبا للحق. قال تعالى: أما من استغنى فأنت له تصدى. هؤلاء الذين اكتفوا بما عندهم ويظنون أنهم على حق، أنت صرت تتحدث معهم وتترك هذا الشخص الذي أقبل عليك، وتبقى مع هؤلاء الذين
يعني استغنوا بأموالهم وبمناصبهم وبأولادهم، وما عليك ألا يزكى، يعني أن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يلحقه لوم ولا عقاب إذا لم يسلم هؤلاء المشركون، لست عليهم بمسيطر، إنك لا تهدي من أحببت. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى، يعني هذا الرجل الأعمى جاءك مسرعا بقلبه وبدنه وهو يحمل الخوف من الله، فأنت عنه تلهى، أي تتشاغل لئلا يحتقرك كما أشرت هؤلاء المشركون. قال تعالى: كلا إنها تذكرة. كلا هنا معناها زجر لهؤلاء المشركين. إنها يعني السورة أو الموعظة، يعني ما يوعظ به الإنسان يعتبر تذكرة، يعتبر تذكيرا له. فمن شاء ذكره، من أراد ذكره، أي ذكر الله عز وجل إذا ذكر، في صحف مكرمة، يعني هذه التذكرة في صحف، وهي اللوح المحفوظ، وهي مكرمة يعني محترمة، لا يمكن أن يحصل لها تحريف ولا تبديل ولا تغيير، مرفوعة مطهرة، يعني أنها في العلو عند الله منزهة، لا يمكن أن تنالها أيدي الشياطين، بأيدي سفرة يعني الملائكة محفوظة، وهم السفير هو الرسول، وهم رسل بين الله وبين الأنبياء، كرام بررة، يعني هيئات الملائكة حسنة، يتصفون بالأخلاق الفاضلة والصفات الجميلة. قال تعالى: قتل الإنسان ما أكفره، يعني أهلك الله الكافر ما أشد كفره. قتل هنا بمعنى أهلك من أي شيء خلقه، يعني هذا الإنسان الكافر خلق من ضعف، يعني ومع ذلك يتجبر ويتكبر، وقد خلق من مادة ضعيفة كما لا يخفى. قال تعالى توضيحا لخلق هذا الإنسان: من نطفة خلقه فقدره. أصل خلق بني آدم من ماء حقير، فخلقه الله عز وجل وقدر أطوارا بعد النطفة، العلقة والمضغة والعظام وكساء العظام اللحم، ثم السبيل يسره، يعني الطريق، يسر الله له الطريق، يعني وتيسير الله عز وجل يشمل خروج الإنسان من بطن أمه، ويشمل تيسير الغذاء له من ثدي أمه، ويسر له طرائق المعيشة في الحياة الدنيا، وهداه السبيل يعني الواضح، إما أن يشكر وإما أن يكفر. هذه المعاني تشملها الآية. ثم أماته فأقبره، يعني في نهاية حياته قضى الله عليه الموت، ثم أكرمه بأن جعله يدفن في قبر ولا يبقى في البراري المكشوفة حتى يسلم من الوحوش. قال تعالى: ثم إذا شاء أنشره، أي إذا أراد الله في الوقت المحدد أحيا هؤلاء الأموات مرة أخرى وأحضرهم للحساب وللثواب والعقاب. قال تعالى: كلا لما يقضي ما أمره، يعني رد هذه الآية على أولئك الذين يستعجلون البعث، يعني ليس الأمر كما تريدون،
فما قدره الله عز وجل من وقت البعث لم يحن بعد. وأيضا الآية تحمل توبيخ للإنسان الذي لم يقم بتنفيذ ما أمر الله عز وجل به من الطاعة واجتناب ما نهى الله عنه. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.